مبل 136 عامات زخر مسواتي نقص نجست هاص يوحنس رابعي ابو وردا دغعتن بين طابيا ملفا امرارحه ابيات عيو كللن وردان ابستر خبلو اب بيت كريستيان قدس مريم ملفا بستفلالي مدلاوات تذكروا ወራጽነት ወነ ጽንዓትን ሙዕሪ ምሕደራን ፍቕሪ ህዝብን ሃገርን ምርግጋጽ ማዕርነት ሃይማኖትን ካብ ንጉሰ ነገስት ሃፀይ ዮሐንስ ራብዓይ ትምህርትን ንወስደሉ ኢሎም ተሳተፍቲ እቲ መድረኽ አቦና ንጉሰ ነገስት ዮሐንስ ታሪካዊ ዝኾነ መሪሕነት ነይርዎ ፍትሓዊ ዝኾነ ምሕደራዊ ነይርዎ ታሪክ ንውረስ ታሪክ ንዓቅብ ኣይሰዓረን ህዝበይን ህዝብ ክርስቲያን ህዝቢ ሙስሊም ሓደ ኮይኑ ከም ህዝቢ نخنبر زلع علو جيجنا حدا هاتس يوحنس كم زنور تاريخ زحبر مالتيو أبو ورد رقعتن بين طابيا ملفا حادقتاتن كبرتاتن نقص نجست هاتس يوحنس رابعي نمعك أبستتلما بروجكت هنسات بيت مذكر أبزت تحازل لجزا كم زي تزازم زجلس ونبرت تاوردان تساتفت أتمدرغن حزون قلتيف تزازيمو ما أخل سحبة توريزم نكوهن زملكوتا أكال تخرتي بكسر حلي قبايولو ناس قدام وانا محضر أنا إيه أنا هاتس يوحنس على نهايته وانا إيدي يركبي أنا هذا ما يتسن زمن أو وني أمالتي أنا هاتس يوحنس حدقي شاولو سمن قستهم شاور كريشانهم شاو سنكسار وانت مصحفتهم كله تمصحفتهم أمالتي خزي إذا حد جزي من تأنيو مسنك ومسجح مسي هنا تحصل لو علله تولد ليزي تقالات إفكار مسرح مالتيو ننقسم نعم جمرة على سام زنيرة اللوزي كلاي أوشتي كلهم دقهم زهون بتجلام زي تقدمون أباسات هيزوم إبسكوباسات هيزوم نجاريت هيزوم بزوح سراويت ونحيزوم زقدموا تاريخ كرسونا لنا أوجه مامورو بتعامل زنقعيو بركز ولا عامي تصاريحه نابتكبار كوعل لومي أمر أو كنوع عليو تثبيت تغيير نيرو تي زعرفوا له موزيوم صرغا تغيير له مول صرغا تغيير والله حزي زمص سروع مهندس موصيو تلاعيلو ናብ ተግባር ንሞታዊ ተሪፉ ዘሎ ማለት እዩ ሓላፊ ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ ዶክተር አጽባሃ ገብረ እግዚአብሔር ንጉሰ ነገስት ሃፀይ ዮሐንስ ራብዓይ ፍትሓውን ዲሞክራሲያውን ምሕደራን ዲፕሎማስን ኣብ ምርግጋጽን ንክብሪ ዓዶምን ህዝቦምን ዝኸፈልዎ መስዋዕቲ ናይ ሕዚ ወለዶ ክዕቅቦን ተመክሮ ክኾነን ከም ዝግባእ ይገልጹ 17 ዓመት ናይ ንግስና ናይ መሪሕነት ዘመኖም ትግራይ ሲኢናቶ ዝነበረት ናይ ዲፕሎማሲ ና ፖለቲካ نا قطعة مع خلنت مليسهم زنوريو سينا يزنورنا كبر زمرلسو أبويو تمزلو حدقتات تعقيهم محارسة سكعلو من زغورو أوركتو تمسجينو نغص الخعة تنفيت نفيت نازلو هساونتي حنباشا زغورسلو لمعات نختاتاته تمزلو حدقي مدحان يدلي أبز حلف عامات بيتمذكر كنس تتحاز مدب بسنكي بوليتيكاو زي مرققع كم زتقواتتن نقصالي هنصوتو تزازيمو فلفل توريزمن قطبان كوخن صعرتات كم زغبرو دكتور اصبح حبيروم تاز تجمرت سرح ጫፍ ክትበጽሕ ናሕና ውን ከም ቢሮ ሓደራኹም ከይዕበርና ትስራሕ ስካዕ መፈጸምቱ ዝግበአና ኩሉ ክንገብር ኢና